السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالي ولله من رب أجبتم وسلامتهم سلام كل إلى أنا جو نجيب أحمد شريف كلر وحام فرطي يوتيوب كمجي عيسى ويهي أي بي فيلمس سموت ويوتيوب أنا جو أنا يهي مركا تتوينها شرف له وحان جعلهاي يسوين بدن يجعليهين يسوين كي هور أبيه وخالي أبي عم شريف كلير وخالي يهوي ذي ذو هستي هسا حسنا إن أصاب بنيكو أو أمو هسا حسوس أنجليو تاني شيء هسا هي صوت رحمة أو تك يجعلين يسوين كي كله مركا تتوين أشرف تله وحن جعلهاي عنك عكسنا يا إنس كراي بيساران لايك كومنتي كل إكو بحيان هنا إكو بخيلين تتوين أشرف تلي من أول بحي جوغان واتاقير سنحي ولا لي إكو سوماليا تاسان إكو بحسنا برنامج يال بغن عن صوو دا كاين يواغوي يسوي شاكايا قاد ومعان بغن خصوص دوالة أي بي فيلميس سموت يوتيوب كي وعسو خصوص دوالة عن إكو أف نجيب أحمد شريف كلير وحان نيجو قطصنا يا لايك أدي سرطان أدي شرقريسان مرلومات سكرايب كلي عينا كبحيسان يسوين ألات وفر بدنا نصوب دا هيس أبوه ريس وحان صوب دا وهيس حسو وعنيقا عن لاي هاي وعنيقا عن خفتي ومسح ديدي واللحن كان عنيقا عن سارتي ميرها كل عن سميستي وان أكيدون تان غردو ورسو قلنا يا إلدي فيلمس سمود كل جينو تكار كيدون تان أدو إلهي حكمو و الله دهو أدو إله رالي كنخدو كل جينا وإن سودوين يا إنت أبيه كتاقيرتو سومالي دو ميل غلب إيجوغان مخدشو meel walba dunida ay ka joogaan ee aanu mahadsantihiin hadana maanta waa maalin jimco waa maalin jimco maasha Allah hadana waa khutbada khutbada aan studiyaynayaa hadda khutbaan u soconaa hadduu Allah idmo oo eebi idmo kulligiina aanu mahadsantihiin marka maasha Allah adu ila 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 kanaxdo wa kullu wahar bal soo dhigo cusub oo ugu horeeyo ee di fitness samud oo nu soo bandhigaya insha Allah adu ila ila kanaxdo dhammaantiina waad arki doontaan hataa hubi yesuinkii hore oo dhoqo qaaday oo soo taraxma aniga soo bilaabaa yesuin kala rujinaya kulli wahar bal jaran jartaa halal oo qoraa orto dilu koro orto ku soo digi marka wani waxanaya ee filmis samud like subscribe share gareen kulli waadankiina aniga nahayegi wa dadarkii oo aniga jisoo bandhigay oo wax walba aniga xaqiini aniga codsaday hadaan ma sintiin fanaaniinta meel walba ay joogaan assalaamu alaykum wa rahmatullah.